بسم الله ما شاء الله. الطعميه طالعه من الزيت عسل اهو يا بنات. هطلع بقى الاستوى ده وايه وهجيبها لكم في التقديم. بصوا يا بنات، ادي الطعميه اهي جاهزه. هحط كده شويه حاجه ايه حلوه كده، شكلها حلو عليها كده، حاجه خضرا او يعني كزبره بقى بقدونس اللي عندك. بص هي لسه طالعه والله، سخنه موحوحه يعني، سخنه جدا. بصوا يا بنات اهو، هنفتح بقى الطعميه مع بعضينا. عايزه اقول لك بصي القرمشه الاول اهي، بصي مقرمشه من ايه من بره. نيجي بقى من جوه، سامعه الصوت؟ بصي بس عشان بفتحها بايد واحده. بصي المنظر، انا عايزه ادوقها معاكم بقى. انا عايزه اقول لكم ان انا اول مره اجربها والله العظيم. بصي هشه هشه مين هشه من جوه وجميله. بس ندوقها. بسم الله الرحمن الرحيم. الله، طب والنعمه تحفه، طب والنعمه تحفه، والنعمه تحفه. صدقني انا مبهوره بنفسي. انا اول مره اعملها بنات، والمصحف اول مره اعملها بجد. لا والله جميله، لا جميله جميله والله، هايشه وجميله قوي وناعمه وطعمها حلو. الخضره بتاعتها مش كتيره، مظبوطه. وبصي مقرمشه من بره كده وطريه من جوه يعني. بس سامعه الصوت؟ بصي عايزه اقول لك كمان اضربيها بال اسمه ايه مضرب السلك او مضرب الكهربائي، حلو قوي قوي قوي. انا ما عنديش سمسم ولا حاجه، فقلت بقى اعملها لكم عشان ايه اقفل الفيديو. ما شاء الله بصي الكيس زي ده يا جماعه بتجيبيه. شوف قولوا لي بقى انتوا بتجيبوه بكام؟ انا ما بجيبوش بصراحه، الناس بتقول ب10 ب15 مش عارفه. قولوا لي وشوفوا بتجيبوه بكام. بس عايزه اقول لك والله ما تفرق حاجه عن بره. كفايه ان انت قليها بزيت نضيف وعاملاها بايدك نضيف، ويعني حاجه نضيفه في بيتك بألف هنا. يلا باي باي. انا هحطهم في الفريزر ووقت ما احتاج اطلع.